عسلامة الناس الكل. اليوم باش نشوفو كيفاش نعملو ديزاين تاع الابليكاسيون هذيا فيها ساينين. كي نكليكي ساين اب يهزني ساين اب. نلقى لهنا لي زانفو نتاع الساين اب. هنا عندنا ساينين، وهنا كي نكليكي ساينين يهزنا الهوم فيها نافيجيشن دراور، فيه لهنا بوزيك يعني فيه منيو. اول حاجة نمشي نصنع بروجي، نعمل ستارت نيو بروجي نسميه application test for example test application. هنا عندي الكمباني نيم دي زانفو، هنا نكليكي next. هنا نعمل تديل للفون، هنا نختار navigation drawer activity. هنا باش يطلع لي المنيو هذا، باش يصنع لي ابليكاسيون فيه منيو هذا فيه فراغمنت. هنا يقول لي شنو نسميهولك، بار اكزومبل نسميه الهوم، هذه الاكتيفيتي نسميها هوم. هنا يقول لي شنو التيتل نتاعو، التايتل نتاعها نسميها بار اكزومبل هوم. نجي نكليكي فينيش، لهنا يصنع لي البروجي نتاعي. نستناه لين يتصنع باش راني الابليكاسيون باش نشوف شنو باش يجيني نورمالمون الاكتيفيتي هذه. نورمالمون باش تجيني اكتيفيتي كيما هكا، فيها منيو من هنا على جنب. لهنا عندي دي شوا، سواء باش نعمل import ولا gallery ولا هذي، من بعد كان نجم نبدلوها. لهنا نلقى البروجي متاعي تصنع، نجم نشوف لهنا شنو صنعلي. نمشي للريز نلقاه في اللاyout صنعلي activity home.xml. هذه فيها ال include فيها الديزاين هذا الكل. هنا عنا nav header، هذه البارتي header هي هذه، وعنا الكونتنت هوم. هنا الكونتينيو متاع الهوم اللي هي هذايا اللي فيها الوورد وفيها البوطون هذي. لهنا بعديك باش نرومبلاسيو كل ما يكليكي هو على واحدة من هذيا باش نرومبلاسيو فيها الفيو متاعنا اللي هي باش تكون فراغمنت. وهنا عنا ابار متاعنا، لهنا عنا الاكتيفيتي هوم. لهنا المنيو هذاك اللي نشوفو فيه باش نلقاو في الدوسيه منيو، الباكيج منيو. هنا عنا اكتيفيتي هوم دراور، هنا فيه لي زايتم هذوما اللي هما المنيو هذا. ولهنا عنا الهوم المنيو اللي فيه سيتينج اللي هو هذا. كي نكليكي هنا يجينا السيتينج. تو باش نصنعو تو من بعد ما تستيناها تو الابليكاسيون تاعنا باش نتستيوها تو باش نشوفو كيفاش نزيدو ساين اب ونعملو كي كليكي ساين اب يهزنا للفيو ساين اب، وكي نكليكي ساين ان يدخلني للهوم الاكتيفيتي هذا. باش نجي نعمل نجي نصنع لهنا نيو اكتيفيتي. لهنا نختار empty activity. لهنا يقول لي شنو باش نسميها ساين activity. لهنا يقول لي اللونجاج نتاعها، نحب نعملها بالكوتلين، نقول له finish. كيما صنعت الساين باش نصنع الساين اب. استنى لهنا قاعد يمبورتي في البيبليوتيك نتاع كوتلين. لهنا ساي يصنعو كامل. لهنا قاعد راني انا تو ترانت الابليكاسيون تيست ابليكيشن. هنا فما حلي الهوم اللي هي عملناها نافيجيشن دراور. تو باش نحط انا الساينين هذيا باش نردها هي الاكتيفيتي اللي تتلانسا لي لهنايا. معناتها ماعادش يلانسيلي اول حاجه الهوم هذايا، يولي يلانسيلي الاكتيفيتي ساينين. شنو نجي نعمل؟ عندنا انتنت فلتر الكاتيجوري لانشر هذيا نعملو لها كوبي نكوليوها في الساينين. لهنا تولي ساينين هي تمشي لهنايا. نجي لهنا لللاي اوت
في اللاي اوت نجي نصنع الفيو متاعي في الاكتيفيتي ساينين، نجي لهنا نصنع الفيو متاعي اللي هي شنو فيها كيما شفنا الابليكاسيون هذيا. عندي ايماج وعندي تكست، انا ايديت تكست، دوز ايديت تكست، ايميل وباسورد، وعندنا بوتون ساين ان ساين اب. باش نجي نعمل نجي نزيد ايمج فيو، لهنا نختار الايماج متاعي، نختار اي ايماج باغ اكزومبل الايماج هذي، نقول له اوكي. نجي نحب نحطها سونتري، نجي نزيد كونسترينت من هنا، كونسترينت يمين ويسار، نحط باغ اكزومبل 8 من على اليسار و 8 على اليمين، جيني سونتري. وبعديكا نعمل كونسترينت من فوق باغ اكزومبل 58، نزيد لهنا ايديت تكست، تيب متاعها ايميل، باش تجيني الكلافيي فيها الالت والبوان. هنا نعملها تبعد باغ اكزومبل 36 من فوق، تبعد من على جنب 16 يمين، وعلى اليسار 16. هنا نحبها تجي على كبر الإكران باش نعملها ماتش كونسترينت. هنا لازمتي الهينت، باش نعطي هينت ايميل. الهينت هذايا باش وقت اللي تكليكي عليه تجي باش تبدل معناتها التكست اللي في وسطها يتنحى الايميل. تو باش نشوفو كيفاش نعملو edit text password. نجي لهنا نعمل edit text password، نعملها constraint على اليمين وعلى اليسار، نعطيها says نعطيها من فوق كيما هذايا 36 وهذايا نحطها باسورد، ونقولولها match constraint. تو مزالي لي دو بوتون sign in sign up. عندي لهنا لي بوتون، نزيد البوتون sign in، نعملها تبع 36 هذا هي، نعطيها من هنا 16 من هنا 16، نعطيها ماتش كونسترينت، نحط لهنا sign in. نفس البوتون هذا نرجع كوبي كولي ونهبطها لوطا، نرجع كوبي كولي ونهبطها لوطا كيف قلتلكم. نجي نربطها من فوق، نعطيها 36، نرد هذيا سيرس كيف الأخرى، نبدللها sign up. هنا نكونو كملنا sign in. sign in باش نصنعو sign up نفس الدية، نمشيو للsign up، عنا هنا sign in، نمشي نصنع activity جديدة empty activity، نحط لها sign up activity، sign up activity، نحطها كتلين كيما الأخرى finish. توا نمشي للديزاين، نمشي للديزاين layout، نمشي للsign up. لهنا كما نشوفو sign in هي تقريبا كيف sign up، اما فيها دي شون زايدين، فيها الفيرست نيم لاست نيم وايميل وباسورد وكونفيرم باسورد. باش نجي نعمل نمشي ناخد هذوما الكل ناخدهم من sign in، ناخد الكود متاعهم كوليكا، ونجي نحط الكود هذا في الساين اب. طبعا بعد ما حطيت الكود هذا باش نمشي نبدل باش نمشي نزيد لي شون الاخرين، لي زيديت تكست اخرين. باش نجي نعمل لازم نكبر الاكران تاعي، نحطها كاستم
ونكبر في الإكران متاعي باش نجم نزيد لي شون متاعي الآخرين. نجي عندي الميل هو لوطا والباسورد نهبط هذوما لوطا. اخو هذين نهبطهم لوطا ونجي لهنا نزيد لي زيديد تكست الناقصين. عنا first name هذيا نعملها لي constraint متاعها. عندك الفوق وعلى الأجناب هنا كيما العادة 16 هنا 36 ولهنا 16 ونحطها ماتش constraint. نجي لهنا عندي التكست نحيه نعمل كيما العادة الهينت نحط first name هنا نعمل edit text أخرى نحط فيها last name. نجم نكوبي ونكولي هذا يبدا كنترول سي كنترول في. نجي نهبطها لوطا نحيها الكونسترينت الفوقانية ونربطها بلي فوق نعطيها كيما العادة 36 ونحط last name نبدلها last name. نجي لهذايا نحيلها مربوطة بالفوقانية ولي نربطها بلي فوقها ديريكت نعطيها 36. يبقى لي تو ناقص تو في الساين اب عندي كام بوطون ساين اب نحيها ساينين والساين اب نربطها بلي فوقها نعطيها باغ اكزومبل 50. تو ناقصني عندي باسورد ناقصني كونفيرم باسورد نعمل كنترول سي للباسورد كنترول في ونهبطها لوطا. عندي الساين اب يبيد نهبطها لوطا هذايا نحيلها الكونسترينت من فوق ونحط لها كونسترينت في فوقها ديريكت نحط لك العدد 36. نجي ساين اب يبيد نحيلها الكونسترينت بلي فوقها بكل ونربطها بلي فوقها ديريكت وردها 50 باغ اكزومبل. هنا نكون كملت الساين اب. تو نحب نتستي الابليكاسيون تاعي. انا حطيت في المانيفيست ساينين هي اللي تمشي هي ساينين هي اللانشر هي باش تترانا لولاني. تو نجرب الران. تو كيما تشوفوا هنا ترانت جاتنا الساينين. هنا كي نكليكي على ايميل تطلع لي كلافي فيها الالت وفيها البوان. كي نكليكي على باسورد يجيوني دي بوان. لأن كي نكليكي ساين ان ما يصير شيء كي نكليكي ساين اب ما يصير شيء. طب باش نعمل التريتمون اللي يصير في كي نكليكي ساين ان وكي نكليكي ساين اب باش يصير هذا لازم نعطي اي دي للبوطون اي دي للبوطون ساين ان واي دي للبوطون ساين اب. باش نعطي اي دي للبوطون ساين ان نجي لهنا نلقى عندها اي دي بار ديفو نحب نبدلو هذا نجي لهنا نحط مثلا بي تي ام ساين ان لهنا يقول لي باش نعمل لك ريفاكتور للكود على خاطر هو في البوطون هذا يعمل لها دي ريفيرونس في لي كومبوزون الاخرين. قول له يس كيف ساين اب بوطون هذا يردها بتين ساين اب. نجي في الكود كوتلين هنا عندي ساينين نمشي للساينين نمشي نعيط للبوطون ساينين بي تي ان ساينين هنا يطلع هذه لازم نكليكي اونتري باش يعمل لي لامبورطاسيون للاكتيفيتي بوين اكس ام ال. كي نكليكي عليها يمشي يعمل لي امبورت الكوتلين للفيو هذيك بعديك نعمل بوين سيت بوين سيت اون كليك ليسنر لهنا نعطيه لاكسيون اللي هي ستارت اكتيفيتي intent ونعطيه لهنا لازم نكليكي اد اونتري باش يعمل لامبورطاسيون تاع الانتانت. لهنا نعطيه this نعطيه الكونتكست نعطيه لهنا وين باش نمشي انا اكتيفيتي باش نمشي لها نعطيه باغ اكزومبل باش يمشي لي في الساينين باش يمشي لي للهوم هوم اكتيفيتي
دو بوان ونعطيه كلاس بوان جافا. هنا كيف باش نعمل الساين اب بيتيان ساين اب كي باش كليكي ساين اب بوان سيت اب كليك ليسنر نعطيه انتانت ستارت اكتيفيتي هو بيدو نعطيه انتانت ونقول له this نعطيه الكونتكست ونعطيه وين باش يمشي اللي هي sign up activity دو بوان نعطيه class بوان جافا. تو باش نتستي الابليكاسيون تاعي نجم نريفريشي انا الفيو من هنا ونشوف شنو باش تعطيني ريزولتا. هنا كي نكليكي ساين اب يهزني الفيو ساين اب. هنا فما مشكلة هذه ما تسكروليش لازم نبدلها تسكرولي باش نولي نجم نشوف لي كومبوزون لي ملوطة. نكليكي باك نرجع للساينين نكليكي ساينين يهزني للهوم الهوم اللي فيها نافيجيشن دراو. باهي تو نرجع للساين اب باش نصلحها لازم نجي في الفيو ساين اب نعمل نعمل نجي لهنا نعمل سكرول فيو نجي الكونسترينت لايوت هذيا نردها هي الكبيرة بالكل نردها لهنا سكرول فيو باش تولي سكرولابل. سكرول فيو تحط فيها إليمون واحد اللي هو لازم نحطو لايوت معناتها. تو باش نحطو كونسترينت لايوت ماتش باند نجي لهنا نسكر ملوطة هذه الكل لهنا كيما نشوفو هذه ولات سكرولي. تو نعاود الراني باش نشوفها تسكرولي ولا ساين اب. نجي لهنا كي نكليكي ساين اب نلقى هذه تسكرولي. هنا باش يولي فما اسباسمون ملوطة نجي لهنا نبدلها كاستم معناتها اسباسمون ملوطة للبوطون هذايا نقولو يبعد ملوطة مثلا 30 دي بي. نجي نعاود نريفريشي الفيو هنا كيما نشوفو ساين اب تبعد تولي 30 دي بي ملوطة. تو نكونو كملنا معناتها الديزاين نتاع الفيو نتاعنا بعديك باش نعملو لي تيست دي كونترول دو سيزي باش نسجلو لي زانفورماسيون باش نتستيو عليهم وباش نبدلو في باش نبدلو في النافيجيشن دراو لهنا سولون شنو نحبو نعمل. اللي عنده دي كيستيون ينجم يحطهم في الكومنتير